لو بتعانوا من تساقط الشعر، جفاف الشعر، تقصف الشعر، وجربتوا كريمات شعر كتير وسيرم وشامبوهات كتير وبلسم وكل الحاجات دي ولسه المشكلة عندك، يبقى تعالى اقولك على الطريقة الصح عشان نعالج الموضوع ده. لان كل اللي حضرتك بتعمله انك بتعالج الشعر علاج مؤقت ومش بتجدد الشعر، لان ببساطة الشعر يعتبر ميت. والناس اللي متابعاني عارفين اني مؤمن بمقولة inside out versus outside in. معناها ايه الجملة دي يا دكتور؟ معناها ببساطة ان كل الطرق اللي بنستخدمها عشان نعالج الموضوع خارجيا زي استخدام الكريمات والسيرم والشامبوهات مش هتكون مفيدة او هتكون مؤقتة، ولكن الصح ان العلاج والتحسن بيبدأ لما نصلح الموضوع داخليا الاول، يعني جوه جسمنا، وده هينعكس علينا خارجيا. عشان كده هقول لك دلوقتي على اهم العناصر الغذائية والفيتامينز والمعادن اللي فعلا هتحل كل مشاكل الشعر عموما. واول حاجة معانا هو الزنك. الزنك من المعادن النادرة اللي بيساعد على افراز الانزيمز اللي بتحسن من نمو البروتين، فلو كان عندك نقص في الزنك هتعاني من تساقط الشعر. ومن اهم المصادر للزنك هو اللحوم والبقوليات والمكسرات والبيض والدارك شوكليت او الشوكولاته الداكنه ومنتجات الالبان، ومتوفر كمان في الصيدليه على هيئه مكمل غذائي. تاني حاجه مهمه معانا هو فيتامين ب7 او المعروف باسم البيوتين. البيوتين هو من فيتامينات باء اللي بتساعد على تمثيل البروتين ونموه، وميزته كمان انه بيقوي الشعر وبيزود من كثافته. وانا دايما بنصح اننا لما ناخد البيوتين ناخد معاه كمان مجموعه فيتامينات باء او بي كومبلكس. هو مش مشكله ناخده لوحده، ولكن حاول تاخد معاه بي كومبلكس زي ما قلنا. واهم المصادر للبيوتين هو اللحوم والخميره الغذائيه اللي اتكلمنا عليها قبل كده، والخضروات الورقيه والمكسرات والبقوليات. وفي منتجات كتيره موجوده في الصيدليه بتحتوي على البيوتين على هيئه مكمل غذائي. ثالث حاجه معانا هو فيتامين ب6. الفيتامين ده عامل زي شمعه الاشتعال اللي بتحفز حاجات كتير عشان تشتغل بصوره جيده. واللي يهمنا النهارده انه مفيد للشعر والبشره والضوافر والعضلات. والناس اللي عندهم نقص فيتامين ب6 عندهم مشاكل في البروتين عموما وخصوصا الكولاجين. واهم المصادر لفيتامين ب6 هي الكبده والفراخ والاسماك والحبوب الكامله والبيض والموز والافوكادو، وهتلاقوه برده في الصيدليه. وانا بفضل انك تجيب بي كومبلكس عموما اللي هي ب1 وب6 وب12 مع البيوتين، هيفرق معاك جدا في صحه شعرك. وبما اننا اتكلمنا على الكولاجين، فرابع حاجه معانا هو الكولاجين. اللي عايزك تفهمه ان الشعر بيتكون من المقام الاول من بروتين الكرياتين، وجسمك بيستخدم الاحماض الامينيه عشان يبني الكرياتين. عشان كده الجسم بيكسر الكولاجين ده لاحماض امينيه وبالتالي يستخدمها عشان يبني الكرياتين، وده هيحافظ على صحه الشعر ويحفز من نموه وتطويله. بس لو انت عندك مشكله في المعده زي مثلا ارتجاع المريء وحموضه وحرقان، فده من معناه انك عندك نقص في الكولاجين بسبب مشاكل الجهاز الهضمي، لان المشاكل دي بتمنع من امتصاص الكولاجين. ومن اهم المصادر للكولاجين هي الاسماك الدهنيه زي الماكريل والتونه والسردين والسلمون، وكمان الخضروات الورقيه والثوم وبياض البيض، واي اكل فيه فيتامين سي، لان فيتامين سي ليه دور كبير في عمليه انتاج الكولاجين. خامس حاجه معانا هو النحاس. النحاس زيه زي الزنك من المعادن، ولو عندك نقص في النحاس هتعاني من تقصف الشعر من الاطراف، والتقصف ده اللي بيخلي الناس تروح عشان تقص اطراف الشعر. ولكن اللي عايز اقوله لك ان التقصف ده دليل على وجود خلل من جوه الجسم هو نقص النحاس. رقم 6 معانا هو المعادن النادره. عموما في 94 معدن نادر، واحنا بنحتاج المعادن دي بكميات صغيره. ومن اهم المعادن دي زي ما قلنا الزنك والنحاس، ومعدن اسمه سيليكا. السيليكا دي مهمه جدا لانها بتقوي الشعر والضوافر، وكمان بتساعد في الوقايه من تساقط الشعر، وكمان بتحفز وتجدد خلايا البشره، وبتساعد على ترطيب البشره. فلو كان شعرك خفيف وهش ده معناه انك محتاج السيليكا. ومن اهم مصادرها هي الحبوب الكامله والخضروات الورقيه والفلفل الحلو، وممكن برضو تجيبها من الصيدليه على هيئه مكمل غذائي. طيب بالنسبه للناس اللي عندها مشاكل زي الثعلبه او الصلع الذكوري الوراثي او بعض المشاكل الهرمونيه اللي بتؤدي لتساقط الشعر، دول سببهم ارتفاع مستويات الاندروجين، ومش هيفرق بتاخد قد ايه من العناصر الغذائيه، فشعرك ساعتها مش هيرجع تاني لان مستويات الاندروجين عندك مرتفعه. والحل هنا بيكون عن طريق انك تاخد حاجه تثبط الانزيمات اللي بتسبب ارتفاع الاندروجين، والحاجه دي انا اتكلمت عنها قبل كده وهي ستينجنيتال روت، ودي حاجه بتساعد على تقليل الافراز المفرط من الاندروجين خاصه عند السيدات. عرفوني بقى تحت في التعليقات مين فيكم بيعاني من مشاكل في الشعر وبتتعاملوا معاها ازاي. اللهم اجعل هذا العمل خالصا لوجهك الكريم، وابعد عنا شر الكبر والرياء يا رب العالمين. دمتم بصحه وخير. كان معكم دكتور ضياء الدين، واشوفكم الحلقه الجايه، والسلام عليكم.